في الفيديو هذه باش نشوفوا لي ستركتور دو كنترول ايتيراتيف، يعني كي يبدو عندي دي انستركسيون باش يتعاودوا برشا مرات. نبداو بستركتور ايتيراتيف كومبليت. سوبوزون نحب نافيش لوتيليزاتور لو كاري دي 10 premiers entiers، يعني مثلا نكتب في الالغوريثم مثلا écrire le carré de 1 et 1, écrire le carré de 2 et 4, écrire le carré de 3 et 9, jusqu'à donc écrire le carré de 10 et 100. لاحظوا لهنا انه كتبنا 10 مرات لو ميم ميساج، حاجتين قاعدين يختلفوا لهنا. الاول انه النيميرو هذاك دونك من الاول عندي 1 وبعديك 2 وبعديك 3 حتى 10، ونلاحظوا انه قاعد يتبدل ريغوليرمون، يعني بالترتيب، كل مره يتزاد 1، مش مره يتزاد 1 مره ينقص 2 مره يتزاد 3 انسي دو سويت. اي في الاخر العدد الاخراني هو الكاري نتاع العدد الاولاني. دونك نجم نسميهم هذوكم الاولاني سي ان كونتور، عداد قاعد يحسب لي 1 2 3 حتى 10. اي الدوزيام شيفر سي الكونتور هذاك فوا هو بيدو. دونك نجم نسمي الكونتور لهنا اي فاريابل اي تبدا من 1 حتى 10، ونولي اكل لي 10 ميساج هذوكم ولا الاكرير هذوكم كتبتهم نعوضهم بان سول انستركسيون écrire le carré de، ونولي نقول له اكتب لي غاديك لو كونتوني دو اي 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 فوا اي، ونقول له راهي الاي تمشي من 1 ل 10. دونك نقولها له pour i de 1 à 10 faire écrire le carré de i et i fois i enfin pour. دونك لو كان نعملوا اوتو اكزيكيوشن لوتيليزاتور شنو باش يجيه كوم ميساج على الاكران؟ باش يجي دونك لو كاري دو 1 et 1 حتى يكشف لو كاري دو 10 et 100. كيفاش تصير؟ دونك البوكل بور تبدا pour i égale 1 باش يجيه الميساج، يخرج الميساج لو كاري دو 1 et 1. pour i بعديك اوتوماتيكمون يتعدى i égale 2. pour i égale 2 لو كاري دو 2 et 4 بعديك تولي i égale 3. مادام مازالت ما فوتش 10 يقعد يافيشي لو ميم ميساج اللي هو لو كاري دو والكونتينيو نتاع i et le résultat نتاع i fois i حتى كش i égale 10 لو كاري دو 10 et 100. وبعديك وقت اللي i تولي 11 فتنا لانها 10، دونك يخرج البروغرام من الانستركسيون تاع من البوكل بور. دونك نشوفوا السنتاكس نتاع البوكل بور في اللونجاج سي. تولي فور و entre parenthèses عندنا 3 اكسبريسيون. الاولى نحط فيها الانيسياليزاسيون نتاع الكونتور، وكان عندي دوطخ فاريابل بوان فيرغول. في الاكسبريسيون الثانيه نحط الكونديسيون دو ريبيتيسيون، وقتاش نقعد نعاود فك البوكل هذيك مادام مازلت ما وصلتش للفالور فينال. اي في الاكسبريسيون 3 نحطوا الكونتور البا نتاعو، معناتها قداش يقدم ولا بقداش يوخر، مش ديما راهو ب1 مرات ب2 مرات ب3 انسي دو سويت. نحل اكولات كيما لي زوطخ بوكل الكل، ونحطوا اونتر لي زاكولاد هذوكم البلوك دانستركسيون بالطبيعه في الاخر بوان فيرغول. وكيما لي زوطخ ستركتور اذا كان البلوك دانستركسيون عباره على اون سول انستركسيون نجم نحطش لي زاكولاد. نشوفوا دونك ليكزامبل نتاعنا كيفاش يولي في سي. دونك بعد الديكلاراسيون نتاع الكونتور نتاعي اللي هو اي دو تيب انت، دونك فور اي تبدا من 1. في الثانيه الاكسبرسيون الثانيه نحطوا الكونديسيون دو ريبيتيسيون مادام الاي انفيريور او ايغال 10. اي في الاكسبرسيون الثالثه نحطوا لافونسمون نتاع الكونتور نتاعي اللي هو يقدم ب 1، دونك اي بلس بلس. نحل زاكولاد ونحط دونك الميساج نتاعي اللي هو دونك برينتاف لو كاري دو بورسنتاج دي اي بورسنتاج دي. البورسنتاج دي الاولى نحط فيها اي والثانيه اي فوا اي. سوبوزون عندي ستل وباش نستعمل كاس باش نعبيه، دونك قداش يلزمني من كاس باش يتعبى؟ لهنا ما عنديش النومبر اكزاكت، دونك لهنا ما نجمش نستعمل البوكل بور. دونك على ذاك لهنا الكونديسيون تاع ستل هي تحكم فيا، نقعد نعبي حتى كش نتعبى. دونك على ذاك باش نشوفوا la structure itérative à condition d'arrêt باش نبداو بستركتور ريبيتي جوسكا. دونك في الاكزامبل نتاعنا باش نطلب من البروغرام دو ريبيتي لاكسيون اللي هي verser le verre dans le seau jusqu'à كونديسيون نتاعنا هنا jusqu'à seau égale plein. في اللونجاج سي ما عادش نستعملوا ريبيت انتل كيما في الباسكال، مي نستعملوا دو وايل. دونك نقولوا دو نحلوا اكولات ونقولوا دونك l'instruction نتاعنا اللي هي verser le verre dans le seau،
ومن بعد نسكروا لاكولاد وجوست بعدها نحطوا وايل. والوايل هي بالفرنسي طونكو يعني عكس جوسكا. جوسكا نقولوا حتى شنين، بينما طونكو هي مادام زاد كونديسيون ما وفاتش. دونك وايل سو ديفيرون دو بلان. دونك في جوسكا نسموه كونديسيون داغي، وفي الوايل نسموه كونديسيون دو ريبيتيسيون. دونك نشوفوا السنتاكس نتاع البوك ريبيتي جوسكا في الالغوريثم. دونك بعد الانيسياليزاسيون دي فاريابل نقولوا دونك ريبيتي ونحطوا لي انستركسيون نتاعنا في الاخر جوسكا، ونحطوا اونتر بارونتيز كونديسيون داغي وقتاش نحبس. في اللونجاج سي دونك بعد الانيسياليزاسيون دونك نحط دو نحل اكولاد ونحط لي انستركسيون نتاعي، وبعد نسكر لاكولاد ونكتبوا دونك وايل ونحطوا دونك اونتر بارونتيز الكونديسيون دو ريبيتيسيون يعني وقتاش نقعد نعاود. نشوفوا ان اكزامبل. سوبوزون باش نطلب من عند اليوتيزاتور يعطيني نوت باش نحسب له لا موين. دونك في العاده في الالغوريثم نقولوا écrire donner une note entre 0 et 20 وباش نقرا الفالور ونحطها في فاريابل اسمها نوت. لكن شكون قال اليوتيزاتور باش يعطيني نوت فالابل؟ دونك ينجم يعطيني موان 3 ولا 25 وقداش مره باش يغلط. دونك ما نعرفش قداش مره باش يقعد يعطيني في فالور غالطه. على ذاك باش نطلب من البروغرام انه يعاود يافيشي الميساج دوني اون نوت ويقرا الفاريابل حتى كشلين جوسكا لوتيليزاتور يعطيني نوت سوبيريور او ايغال 0 اي النوت تكون انفيريور او ايغال 20. في اللونجاج سي دونك كما شفنا في السنتاكس نحطوا دو معناتها فير ونحل لاكولاد ونحط دونك جو في افيشي على ليكرون دوني اون نوت انتر 0 et 20 وسكانف نقرا الفالور ونحطها في فاريابل نوت وايل. وكما قلنا الوايل هي عكس جوسكا. دونك الوايل نحطوا فيها كونديسيون دو ريبيتيسيون وقتاش نقعد نعاود مادام النوت انفيريور ا 0 او بيان النوت ستريكتومون سوبيريور ا 20. نرجع ليكزامبل نتاع سطل قبيليكا وسوبوزون نسطل من الاول معبي. دونك اسكو البروغرام باش يصب ولا ما يصبش الكيس هنا؟ دونك انا اش قلت له ريبيتي verser le verre dans le seau. donc هنا باش يصب دونك ما يهمتوش ما يعرفش عليه هو سطل ومن بعد jusqu'à سو ايغال بلان بعد باش يتستي اسكو سطل معبي ولا لا. دونك لهنا ضيعنا ماء. دونك جوري دو نتستي من الاول قبل ما نصب الكيس. دونك على ذاك باش نشوفوا لا دوزيام ستركتور اللي هي ستركتور طون كو فير. دونك نولي نتستي قبل. دونك نقولوا طون كو اونتر بارونتيز نحط الكونديسيون دو ريبيتيسيون تاعي. دونك طون كو سو ديفيرون دو بلان وقتها فيرسي لو فير دون لو سو. دونك يشوف من الاول سطل معبي ولا لا وبعديك فان طون كو. في اللونجاج سي تولي وايل نفس الكونديسيون خاطر طون كو هي بيدها وايل. دونك طون كو وايل سو ديفيرون دو بلان نحل الاكولاد verser le verre dans le seau et je ferme l'accolade. Donc la syntaxe نتاع structure tant que faire في الالغوريثم بعد الانيسياليزاسيون نقولوا tant que ونحطوا entre parenthèses الكونديسيون دو ريبيتيسيون معناتها وقتاش نقعد نعاود لي انستركسيون هذوكم faire ونحطوا لي انستركسيون تاعنا وفان tant que. في اللونجاج سي كيف بعد الانيسياليزاسيون تاع لي فاريابل كان عندي. دونك while نفس الكونديسيون مي نكتبوها بالسنتاكس نتاع اللونجاج سي نحلوا اكولاد نحطوا توت لي انستركسيون تاعنا وفي الاخر نسكر الاكولاد. وكالعاده اذا كان انستركسيون واحده نجم هنا ما نحطش لي زاكولاد.